أتحداك أن تشرب الزنجبيل قبل أن تعرف أضرار الزنجبيل وآثاره الجانبية ومتى قد نصاب بها. شاهد هذا الفيديو حتى النهاية وشاركه مع أصدقائك ليستفيد الجميع. تابعونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالجميع. لا طالما اشتهر عن الزنجبيل فوائده العديدة التي تعود على الجسد ومناعته، فهو معروف بدوره في علاج أمراض الجهاز التنفسي وخفض ضغط الدم، وفي تخفيف آلام التهابات المفاصل والعضلات، وتعزيز صحة الشعر، والمساعدة على نزول الوزن، وحتى الوقاية من تطوير بعض أنواع الأورام والسرطانات، بالإضافة إلى كونه إضافة رائعة للعديد من الأطباق والحلويات، وله الكثير من الاستخدامات الطبية والعلاجية، فهو يتمتع بالعديد من الفوائد الصحية الهامة للغاية. ولكن ماذا عن أضرار الزنجبيل؟ وهل من أي آثار جانبية سلبية قد تعود علينا جراء تناول أو شرب كميات زائدة من الزنجبيل، ومتى قد نصاب بها؟ ويجب أن نعرف أيضا الكميات المصاب بها عند شرب أو تناول الزنجبيل. الزنجبيل بشكل عام آمن للاستهلاك من خلال الفم بجرعة مناسبة بحسب ما أثبتت التجارب، كما وجد بأن تطبيقه على الجلد على المدى القصير أيضا آمن، وقد يسبب تهيج لدى أقلة من الأشخاص الذين يعانون من حساسية تجاه الزنجبيل. عزيزي المشاهد، الزنجبيل شأنه شأن أي شيء آخر يجب تناوله بحكمة وفي حدود المعقول، لأنه رغم فوائده المذهلة والرائعة إلا أنه قد يؤدي إلى أضرار عند تناوله في بعض الحالات، والتي سوف نتحدث عنها في هذا الفيديو. فإليكم الآتي: يؤدي الزنجبيل إلى الطفح الجلدي والشعور بعدم الراحة إذا كان الإنسان مصاب بحساسية ضد الزنجبيل. يؤدي تناول الزنجبيل بكميات كبيرة إلى حرقة المعدة، تهيج في الفم، وحدوث انتفاخ في المعدة، لذلك يجب الحذر عند تناوله. يؤدي شرب وتناول الزنجبيل انخفاض مستوى السكر في الدم، وخاصة بالنسبة لمرضى السكر عند تناوله بكميات كبيرة، كما يسبب الشعور بالدوار والضعف، وفي هذه الحالة يجب تناول كوب من العصير لرفع مستوى السكر في الدم. على الرغم من فوائد الزنجبيل للمرأة الحامل في علاج الغثيان، إلا أنه يجب عدم تناوله بكميات كبيرة حتى لا يشكل خطرا على الجنين وإصابته بتشوهات، أو قد يؤدي إلى حدوث إجهاض أو نزيف، لذلك يجب استشارة الطبيب قبل تناوله. يحتوي الزنجبيل على مواد كيميائية تمنع تجلط الدم، وإذا تم تناوله لمن يعانون من مشاكل النزيف وسيولة الدم سوف يشكل خطرا كبيرا على حياتهم. وفي هذا السياق تجنب تناول الزنجبيل خاصة مع البابونج والقرفة، لأنها قد تحدث نزيف في الدم. تناول الزنجبيل بكميات كبيرة يؤدي إلى زيادة في ضربات القلب وتوتر وهبوط في وظائف الجهاز العصبي، لذلك يجب الحذر منه. وجد بأن تناول جرعات كبيرة من الزنجبيل قد تؤدي إلى الخدران والشعور بالنعاس الدائم، ويعمل على زيادة النزيف الذي يسبب خطورة على صحة الإنسان. قد يفقد الزنجبيل مفعول العديد من الأدوية عند تناوله، لذلك يجب تناوله بعيدا تماما عنها، ويفضل الاستشارة الطبية من طبيب متخصص. يؤدي إلى الإصابة بالإسهال والمغص العام بالنسبة لمعظم الأشخاص عند تناول كميات كبيرة منها. على المرضى الذين يعانون من مشاكل الحويصلة المنرية تناول الزنجبيل بضوابط وعدم الإسراف في تناوله. المرضى الذين يعانون من مشاكل مزمنة يجب عليهم تناول الزنجبيل بحرص، وعند حدوث أي مضاعفات يجب التوقف عن تناوله. الزنجبيل من الأعشاب الفعالة في التخسيس والتخفيف، لذلك على الذين يعانون من النحافة تجنب تناول الزنجبيل. الذين يعانون من قرح في المعدة يجب عدم تناول الزنجبيل، لأنه قد يسبب تفاقم القرحة. قد يعتقد البعض أن تناول الزنجبيل على الريق للجميع مهم للصحة، ولكن هذا الاعتقاد خاطئ، لأنه يؤدي إلى آثار سلبية تنعكس على صحة الإنسان، وخاصة عند تناوله بكميات كبيرة، وذلك على حسب كل حالة أيضا. لذلك يجب استشارة الطبيب قبل تناوله على الريق. قد يكون الزنجبيل مهم جدا لمن يعانون من الغثيان والقيء، إلا أنه يجب توخي الحذر من تناول كميات كبيرة، كما يجب استشارة الطبيب حتى يحدد لكم المناسب لتناوله وكنوع من الأمان والحماية. قد يظن البعض أن علاج العديد من الأمراض هو الإكثار من تناول الزنجبيل مثل أصحاب السمنة، فقد يحاول الشخص أن يفقد وزنه بأسرع ما يمكن، وبالتالي يتناول كميات كبيرة منها،
ولكن يؤدي ذلك إلى نتائج عكسية على صحته. لذلك يجب معرفة الجرعات المسموح بها قبل تناوله. يجب توخي الحذر وأخذ كميات مناسبة من الزنجبيل لعلاج التهابات المفاصل حتى لا يؤدي إلى نتيجة عكسية. لا ينصح للأطفال بأقل من عامين بتناول الزنجبيل لأنه يشكل خطرا على صحتهم. والآن السؤال الذي يطرح نفسه: متى قد تحدث هذه الأضرار والآثار الجانبية والسلبية للزنجبيل؟ بداية دعونا نحدثكم عن الكميات المسموح بها من الزنجبيل يوميا، إذ أنه لن تصيبكم أي من الأضرار والأعراض الجانبية إلا بمجرد زيادة الجرعة عن الكميات الموصى بها. وبشكل عام لم يتم إيجاد أي آثار جانبية سلبية للزنجبيل إذا ما قام الإنسان بتناوله وبالكميات الملائمة وبما لا يزيد عن 4 غرام. ولكن بعض الاستخدامات الطبية للزنجبيل كما في علاج بعض الأمراض التنفسية أو غثيان الصباح وغيرها الكثير، فتجد بعض الأشخاص يقبلون على تناول الزنجبيل بكميات كبيرة بهدف العلاج. وهنا تبدأ الأعراض الجانبية بالحدوث. إذ ما هي الكميات الموصى بها لبعض الاستخدامات الطبية؟ وبحسب الدراسات، لعلاج غثيان الصباح يوصى بتناول 500 إلى 2500 ملغ من الزنجبيل يوميا ومقسمة على عدة جرعات لمدة 3 أيام إلى 3 أسابيع. لعلاج التهاب المفاصل تختلف الجرعات فيوصى بتناول 170 ملغ 3 مرات يوميا. لعلاج آلام الدورة الشهرية 250 ملغ من الزنجبيل يوصى بتناوله لمدة 3 أيام مقسمة على 4 حصص. لعلاج الدوخة يوصى بتناول 1 غرام من مسحوق الزنجبيل على شكل جرعة واحدة قبل ساعة من مسبب الدوخة. لعلاج الغثيان والقيء بعد العملية الجراحية يوصى بتناول 1 إلى 2 غرام من الزنجبيل المجففة قبل التخدير ب60 إلى 30 دقيقة أو 1 غرام بعد ساعتين من الجراحة. بشكل عام توصي بعض المراجع بتناول ما لا يزيد عن 2 إلى 4 غرام من الزنجبيل يوميا بحيث تكون مقسمة خلال اليوم وبما لا يقل عن 2 إلى 3 حصص، مع العلم أن كل نصف غرام من الزنجبيل المجفف يعادل غرامين من الطازج. نصيحتنا الأخيرة: تجنب أخذ الزنجبيل بكمية كبيرة وزائدة عن الحد المطلوب، ومن المفضل في حال كنت تعاني من أي من المشاكل الصحية دائما مراجعة طبيبك المشرف على حالتك والاستفسار فيما إذا كان تناولك للزنجبيل لن يشكل على صحتك أي ضرر، وما هي الطريقة الأمثل لتناوله إن أمكن ذلك. كل ما تم طرحه من أضرار الزنجبيل لا تقلل بأي حال من الأحوال من فوائد الزنجبيل الكثيرة، بل على عكس ذلك تبين هذه الأضرار مدى فعالية الزنجبيل الكبيرة، ولكن يجب تناوله وفق ما تحدثنا عنه. دمتم سالمين ومع تمنياتنا لكم بدوام الصحة والعافية. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.